وصفة بتجنن لتخلصوا من الثعلب ومن البلغم. هي عبارة عن مكونين كتير الخاص موجودين بكل بيت، وأوصى فيهم الرسول عليه الصلاة والسلام، أو أوصى بوحدة منهم لأنهم رائعين فيهم البركة. شو هني؟ كلكم لو سمحتوا اعملوا على إشارة الزائد، إذا ما عاملين لي فولو كبسوا على الزائد لتعملوا لي فولو، ساعتها تشوفوا كل شيء جديد أنا بعمله، وعلى القلب الأبيض اعملوا لي أحمر لدايما يوصلكم كل شيء جديد. شو هني؟ بدنا نجيب من السمسم، بنجيب وقية سمسم وقية حبة البركة، بنطحنهم منيح وبنحطهم بأي مرطبين، بنرجع بنضيف عليهم زيت الزيتون الأصلي 100%. بنخلي هيدا المرطبين بمكان معطل، بمكان ما يوصل له النور لمدة أسبوع. بعد الأسبوع بناخد منه ملعقة عبكرة الظهر وعشية. ثعلب حتخلصوا منها بإذن الله. البلغم لإلكم للكبار وللصغار، الصغار بنعطيهم ملعقة صغيرة وإن شاء الله حتستفيدوا جدا بإذن الله. وكمان فينا نمسح على الرواية من قدام ومن ورا، وإن شاء الله بضلكم سالمين.